وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. تجد النبي عليه الصلاة والسلام بيقول الإسراف ده يا جماعة يعني لو كلت إلى حد الشبع إسراف، إذا كلت بعد الشبع إسراف آخر. النبي عليه الصلاة والسلام بيقول ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطن. شرا إيه؟ بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه، فإن كان لابد فاعلا فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. يعني تاكل ايه؟ تلت بطنك للطعام وتلت للشراب وتلت للايه؟ مفيش مانع تاكل 10 مرات في اليوم، بس هي كده يعني تلت وتلت وتلت. انما تجيش مره تروح ايه مالي بطنك على الاخر وتقول لك بقى خلاص انا مش هاكل بقى طول النهار. ده مش حاجه صحيه. الحاجه الصحيه انك تلت وتلت وتلت، وتجوع بعد ساعه كل تاني مفيش مشكله، وتجوع بعد ساعتين كل تاني، بس كده برضه لا تملى بطنك ولا. ويستحب الوضوء قبل الطعام وبعده. النبي قال كده عليه الصلاة والسلام الوضوء قبل الأكل وبعده بركة. مش الوضوء، لا يعني الوضوء هنا يعني غسيل الإيد، هو ده معنى الوضوء هنا، انك تغسل ايدك قبل الطعام وايه وبعدها. النبي عليه الصلاة والسلام قال حاجة قانون في الطب، قال ايه؟ المعدة بيت الداء. كل الامراض جاية من المعدة، الكوليسترول والضغط وامراض القلب كلها منين؟ والكبد كله منين؟ من المعدة. فلخصها المعدة بيت الداء والحمية ايه؟ رأس الدواء. الحمية يعني انك انت مش كل شويه بقى تاكل ومش قاعد ما بتفكرش غير في الاكل. والحمية بس ديت بقى للناس يعني الحمية دي للناس العيانين، يعني بعد بقى ما حصل الداء. المعدة بيت الايه؟ الداء. ولما يحصل الداء ده، يعني انت قبل ما يحصل الداء ده ممكن تاكل كذا مرة في اليوم وكل مرة بالطريقة دي. بس قال ايه؟ والحمية رأس الدواء. يعني لما يحصل الداء، لما الواحد يحصل له الداء بقى ويبقى عيان، ما يكون هو عدم الاكل هو الاولى. والحمية رأس الدواء واعطي، شوف بقى الحته اللي جايه دي، واعطي كل جسد ما عودته عليه. يعني واحد اتعود ياكل لحمه وفراخ ومش عارف ايه، يقول لك ايه؟ اعمل رجيم، امنع بقى اللحمه وهات بقى عيش الشعير والمش عارف ايه والحاجات بتاعه الرجيم، تلاقي بطنه كركبت. لا، اعمل رجيم بس بالاكل اللي انت كنت بتاكله. يعني برضو تاكل لحمه وفراخ والحاجات اللي انت متعود تاكلها، بس بطريقه معينه بحيث يحصل. انما مش واحد يجي يقول لك ايه؟ خلاص انا النهارده هاكل خضروات، خيار وقوطه وبتاع طول النهار، تيجي اخر النهار تلاقي معدته ومصارينه يعني مفيش، يعني ضايعه. لا، انت مش متعود على كده. فدام تتعود على حاجه خليك في الحاجه اللي انت اتعودت عليها.